عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم عاملين إيه؟ جمعة مباركة عليكم ويا رب تبقوا بخير وبأحسن حال. النهاردة إن شاء الله رب العالمين هتكلم معاكم في حاجة جميلة جدا ممتعة جدا للكل. تمام؟ هتفيد الكل. بمعنى إيه؟ اللي أنا إن شاء الله رب العالمين النهاردة هنتكلم عن إزاي إن أنت لو جات لك حتة أرض في البداية، أو مش حتة أرض، لو جات لك تصميم لاندسكيب في البداية، إزاي إن أنا أبدأ إن أنا أعمل له تصور مبدئي واحدد مثلا تصرف البامب اللي انا محتاجه قد ايه، من غير ما اعمل تصميم ومن غير ما امد ايدي في اي حاجه ومن غير ما ارسم خط واحد على اللوحه بتاعتي. نستعين بالله ونبتدي مع بعض. توكلنا على الله. بفرض يا شباب ان ده تصميم عندي، تمام، لاندسكيب الحديقه مثلا، ماشي، ودهيت ان انا كنت قعدت حسبت المساحات بتاعتي. مثلا الجراوند كفر بتاعي هتبقى مساحته قد المساحه اللي قدامنا، الجراس كميته قد كده، البالم عندي كميته قد كده، والتري عندي بالرقم ده. ماشي، هو مشروع صغير. محدش بس يسأل عن الملعب. الملعب هيبقى ارتفيشال جراس اللي هو نجيل صناعي. ماشي. طيب، احنا طلعنا الكميات دهيت وشفناها عامله ازاي. طب انا هعمل ايه في البدايه؟ في الاول خالص انا كنت عاملها على شيت اكسل كده، اقوم جاي رايح جايبه فاتح الشيت الاكسل اللي انا كنت عامله. انا عندي الجراس كميته كانت قد ايه؟ اللي هو الرقم ده، ماشي، واسقط الكميات بتاعتي بالشكل ده. انا عندي مثلا الاحتياج المائي اليومي بناء على جدول او المعطى اللي اداهولي المقاول او الاستشاري في البدايه خالص، او اللي جاي عندي في التندر بتاع المواصفات. هبدا ان انا انزل كميات الميه عندي بالشكل ده، ان هو عايز يدي هنا، عايز يقلل، عايز يزود. فبناء على اللي هيجي لي مثلا هنا عندي التوتال ووتر نيدد، ان انا هحسب بقى ايه. اول حاجه اجمالي كميه الميه بتاعتي في اليوم بيبقى عباره عن ايه. لو انا وقفت هنا اهو، ده الاجمالي، هيبقى عباره عن المساحه بتاعت النباتات عندي قد ايه في احتياج الماء اليومي للمتر مربع الواحد. ده بالنسبه للجراس او بالنسبه للجراوند كفر. ماشي، تمام. يبقى انا جبت هنا كميه بتاعتي للجراس، ان انا ضربت الاريا في الاحتياج المائي اليومي، خلاص، واقسمه على 1000 عشان يطلع لي بالمتر مكعب في اليوم. متر مكعب في اليوم. اخلي بالي كويس جدا من ايه؟ من الوحدات، عشان الوحدات بتاعتي ممكن توصلها لي لبر الامان وممكن تخربها لي من البدايه. ماشي، خلاص. يبقى انا خلصت اول حاجه. كذلك تاني حاجه عندي نفس الوضع. ماشي، الشجره عندي تصرف اللي كميه الميه اللي بتحتاجها الشجره الواحده من 50 ل 60 في اليوم، وعندي النخيل كذلك من 100 ل 120. ده في بعض الاماكن. في ناس تانية بتدي الشجر والنخل زي بعض، في ناس تانية بتدي مثلا الشجر 80 والنخل 100 او 120. بتبقى بتختلف من استشاري لاستشاري ومن مالك لمالك ومن مكان لمكان. ماشي، هنا بالنسبه للشجر هضرب عدد الشجر في الاحتياج المائي اليومي للشجره الواحده واقسمه على 1000، وكذلك للنخيل. يبقى انا طلع لي كميه الميه بتاعتي الاجمالي هنا بالمتر مكعب في اليوم الواحد. يبقى انا كده جبت كميه الميه اللي لازم الخزان يبقى عليها في اليوم الواحد. في ناس بتعمل الخزان بتاخد الرقم ده اللي هو الاحتياج اليومي بتضربه في يومين بحيث ان هي تعمل سبير يوم. ماشي، وفي ناس تانية بتضربه في 3 على حسب. خلاص، ادي كده خلصنا من اول قصه. تاني حاجه هبدا ان انا هشوف انا هشتغل بايه. فرضا ان انا هشتغل مع الجراس هنا، هشتغل معاه اللي هو السبراير العادي، اذا كانت البي اس في هانتر، او اذا كانت الفان نوزل في، او الهاي افشنسي فان فاريبل نوزل بتاعه ريمبرج. تمام، خلاص. المتوسط بتاع كميه الاحتياج المائي البريسبتيشن ريت بتاعي 45 ملي او 45 لتر في الساعه لكل متر مربع. ماشي، خلاص. هنروح هنا هشتغل على الجراوند كفر، برضه هحدد له كميته. فرض ان انا هشتغل اللي هو الدريب لاين اللي هو التصرف بتاعه 2.3 لتر في الساعه في مسافه 30 سم بين النقاط ونقاط، وهحط المسافه من بين الخط والخط 30 سم. ماشي،
خلاص هشوف بقى اعمل لها حسبتها بالشكل اللي احنا عارفينه واتكلمنا عليه كذا مره، اللي هي ايه 2 و3 على 30 سم على 30 سم. طلعت معايا زي ما احنا شايفين هنا 25 و55 و56 من 100، يعني زي ما احنا شايفين برضو قدامنا واحنا خدنا الرقم صفحنا. هروح اشتغل للنخيل، هشتغل مثلا معاها ببلر نص جالون. ماشي، نص جالون تقريبا عامل 113 ونص وشويه كسور، هرفعها ل 114. الواحد جالون عامل 227 وشويه، هرفعها ل 228. يبقى انا كده سقطت هنا. برضو عندي الحاجه هنا واضحه اهوت، انا كاتبها في النوتس بتاعتي. لازم ان انا اعمل النوتس لنفسي عشان ابقى عارف فيما بعد انا شغال بايه ما توهش. خلاص انا حددت البرسبتيشن ريت بتاعي. هقدر ان انا احدد ايه الران تايم. الران تايم احدده ازاي؟ زي ما احنا قلنا اوضحها لك هنا، من الاحتياج المائي اليومي على البرسبتيشن ريت بتاعي. هيديني كميه، هيديني زمن الري بالساعه، لان انا عندي هنا اللتر وهنا عندي لتر في الساعه. اللتر هيروح مع اللتر، هيتفضل لي ساعه في اليوم، ان انا هشغله قد كده ساعه في اليوم، هيطلعوا تقريبا 20 دقيقه. هنا حولتها لك للمينت عشان تبقى عارف كام دقيقه تقريبا. خلاص يبقى انا كده ظبطت الموضوع بتاعي وعرفت زمن التشغيل هيبقى قد ايه، حولته للدقيقه. خلاص طب الخطوه اللي جايه ايه؟ طب انت عمال تجيب الارقام دي ليه؟ انا عمال اجيب الارقام دي عشان اعرف اجمالي لو انا شغلت المساحه دي كلها مع بعضها، كميه الميه اللي هتبقى نازله من الرشاشات بتاعتي هتبقى قد ايه؟ التصرف هيبقى كام متر مكعب في ايه؟ في الساعه. يعني انا عندي كميه ميه وعندي زمن، يبقى هقسم ده كميه الميه هقسمها على الزمن، هيطلع لي ايه بالتالي؟ هيطلع لي بالتالي تصرف كميه ميه او تدفق كميه ميه في زمن قدره قد كده. تمام؟ خلاص وضحت؟ وضحت. هنشوف هنا، ادي هنا عندي دي 2 اللي هو اجمالي كميه الميه بتاعتي على زمن التشغيل بتاعي. طلع لي ان انا لو شغلت الجراس كله مع بعضه هيديني 119 متر مكعب، 119 27 متر مكعب في الساعه. وهشغلهم، هيشتغلوا كلهم مره واحده في ثلث ساعه. خلاص عشان اضيف كميه الميه بتاعتي اللي هي 15 لتر. هنا حاجه ثانيه، لو انا عندي هنا برضو نفس الموضوع، يبقى الران تايم بتاعي كميه الميه على الران تايم هيطلع لي الاجمالي قد ايه. برضو هنا نفس الوضع. ماشي خلاص. خلاص بمنتهى السهوله. اللي هيقول لك كلامك صح ولا غلط ايه؟ انا عندي مثلا اللي هي النخيل بتاعي، انا عندي 60 نخله. التصرف اللي انا بديه للنخله الواحده كام؟ 1 جالون. يبقى انا عندي 1 في 60 يبقوا كام؟ 60 جي بي ام. لما جيت حولتها هنا للجي بي ام وضحت قوي معايا ان انا ماشي صح. خلاص لو انا هاجي هلاحظ هنا هلاقي ان الران تايم بتاعي بالنسبه للجراوند كفر بالنسبه للتري والبالم تري تقريبا حوالين بعضيه، فانا هحاول ان انا هرفعه كله لل 30 دقيقه عشان لو انا بعمل الريجريشن سكادول بتاعي تبقى الامور سهله، يعني مش هيبقى فيها مشكله. بس انا واحد من الناس بحبذ ان هي لازم تبقى كل حاجه، بس عشان يعني هي في البدايه انا هقول لكم انا هعمل كده ليه، عشان هنا بس السكيل صغير بتاع المشروع. بس انا بفضل لو على لارج سكيل المشروع بتاعي ان انا افصل، اخلي الجراس لوحده على محبس، البالم تري على محبس، البالم تري والتري على محبس لوحدهم، والجراوند كفر والشرابس على محبس لوحدهم. خلاص يبقى انا عرفت كميه الميه، اجمالي كميه الميه بتاعتي قد ايه، ماشي كام جي بي ام، وعرفت هنا فوق اجمالي كميه الميه بتاعتي قد ايه. هاجي اشوف متوسطهم قد ايه، او لو انا هشغلهم مع بعض كلهم هيبقوا 150 جي بي ام. طيب 150 جي بي ام على مشروع صغير، يعني منصوره 110 كبيره قوي ومش اقتصادي. تمام؟ في حين ان انا معايا يعني لو انا شغلته كده على الوضع ده كده كله مره واحده بالظبط اللي انا هشغلهم 70 دقيقه، 70 اقل كمان، يعني 20 فوق و30 50 دقيقه، ساعه. مش منطقي وتكلفه بزياده قوي. فانا هعمل ايه؟ هشوف مثلا لو دول اشتغلوا على 3 مراحل،
اللي هو مثلا 50 50 50، هيبقى انا عندي كميه الميه بتاعتي قد ايه؟ 50 جي بي ام في الشيفت الواحد. طب وفوق هيتقسموا على 10، يعني تقريبا هيشتغلوا 200 دقيقه. 200 دقيقه اللي هي برضه يعني 200 دقيقه مش زمن كبير قوي، يعني 200 على 60 يعني احنا بنتكلم تقريبا في 3 ساعات وتلت، مش كتير فعليا، مش كتير. المفروض ان هي في ناس بتشغل ل8 ساعات وكده، فمش وحش. يبقى انا عندي هنا 3 ساعات زائد ساعة ونص اللي هي 4 ساعات، دول ساعة ونص ولا ثواني هنحسبها تاني هتبقى واضحة. يبقى أنا عندي هنا 10 محابس، 10 في 20 دقيقة، 200، 10 في 20 دقيقة يبقوا 200 دقيقة ماشي، زائد 150 دقيقة 350. بنعيدها تاني عشان الكل يبقى واضح له ماشي. الرقم ده هقسمه على 60، ده زمن الري بتاعي كله. 5 ساعات و8 يعني تقريبا 6 ساعات، كويس جدا ومعقول، وهيريح عندي وهيوفر لي في الماتيريال بتاعتي بتاعت البايب تحديدا والبامب بشكل كبير. يبقى انا خلاص عرفت التصرف بتاعي قد ايه للجراس. يبقى انا عندي المحابس كلها او المحبس بتاعي هيبقى تصرفه بالشكل ده، فهيبقى الاجمالي عندي 10 محابس تقريبا ماشي، يعني 52 هيدوني 10 محابس، هنا دول هيدوني 50 يعني 3 محابس. يبقى انا عرفت اطلع من هنا اول نقطه او تاني نقطه بعد التصرف المضخه اللي وهي كميه المحابس بتاعتي. يبقى انا عندي 3 محابس 2 بوصه للشجر والنخل والجراوند كفر، و10 محابس 2 بوصه لايه؟ للجراس. يبقى اجمالي كله 13 محبس. والبامب بتاعتي اهو، والبامب بتاعتي تقريبا هضربها في 1.1 عشان يبقى عندي فيه سيفتي ماشي. بقى الاجمالي كام؟ بقى الاجمالي بتاعي 60 جي بي ام تقريبا ماشي. هنسيب الضغط دلوقتي لان مش هعرف احسب الضغط الا لو اللي انا عملت حسبتي يعني وشفت ابعد حاجه عندي هتبقى عامله ازاي. هنيجي هنا هنقول التوتال ووتر نيدد، عرفت ان انا اطلعه واطلع حجم الخزان بتاعي، وعرفت اطلع زمن التشغيل الكلي بتاعي. وضحت الامور؟ وضحت الامور. هاجي طيب كده انا عايز اعمل ايه؟ هرجع تاني للتصميم بتاعي، عايز اشوف مثلا الخزان بتاعي هنا، هرسم مسار كده تقريبي. احنا قلنا ان احنا هنشغل ال10 محابس كل محبس لوحدي. هنا الوتر تانك بتاعي اهو، بولي لاين ماشي. هعمل كده، هرسم مسار تقريبي للمين لاين، يعني مش شرط ان هو يبقى ايه، يعني انا برسمه برضو تقريبي بحيث ان انا اطلع كميه الميه تقريبا هتبقى قد ايه، او عفوا الضغط بتاعي قد ايه. همشي بالشكل ده تمام، فرضا ان هنا كده المحبس بتاعي هيبقى ابعد نقطه هنا مثلا، واشوف المسافه دي قد ايه. طلعت عندي 108، يا عم انا هخليها بزياده شويه واخليهم 120 متر. اقوم جاي على طول رايح افتح ايه؟ الهيدروكالك. ده بقى هنعرفه ميزه الهيدروكالك دلوقتي. ادي الهيدروكالك بتاعي، اروح على المين لاين، اقول له والله انا عندي البايب بتاعي بي في سي، الهيد لسه انا بفرده. الاول احدد ان هي هيزن ويليامز ماشي. هحدد مثلا الضغط بتاعي عند البدايه مثلا وليكن 45 متر. البايب مثلا هخليها اشوف ال 63، احدد الكلاس بتاعه مثلا، هو المفروض اللي هو 16. هنا مفيش 16 عشان خاطر زي ما قلت لك كود من البلد للبلد بيختلف، يعني الكود المصري غير الكود السعودي غير الكود الامريكي، فكل حاجه بتختلف ماشي. فانا هنزل هنا كلاس هنا ماشي. الانسايد دايمتر بتاعي هروح ان انا اشوف الانسايد دايمتر من الملف اللي احنا كنا عاملينه، او مش الملف اللي هو البي في سي بايب بتاعي، هشوفه واكد عليه، هشوف اللي انا عندي صح ولا غلط. النومينال بتاع على كلاس 5 63 يبقى 3 و7
يبقى انا عندي 3.7 ضرب 2 ناقص 63 هيطلع 55.6. يبقى انا كده اروح على طول هنا فين على الهيدروكالك، وحتى هنا سايبهولي فاضيه. يبقى احنا قلنا 55.6. السيجمنت لينس بتاعي هحطه 120. الفلو ريت هنا بيعملهولي بالمتر مكعب في الساعه، فانا هعمل ايه؟ هقوم جاي رايح للكالكوليتر. انا قلت كام احنا عندي تقريبا هيبقى ال 60. اروح على 60 على 4.4 عشان احوله، هيطلع معايا 13 و63. ادي 13 63. وانا عايز الضغط في النهايه كام؟ ماشي، هو المفروض ان هو هيديهم لي، لاني لو جيت سجلت هنا ده هيبقى بخلاف الدريب لاين. انا عايز الضغط، فانا عايز هنا اشوف هيطلع لي الضغط في النهايه بتاعي هيطلع لي كام. لو جيت انا قلت كومبيوت او اللي هي رمز الكالكوليتر هيطلع لي 39 وشويه. يا ترى ده مقبول مش مقبول؟ هعرف ازاي؟ هعمل حاجه بسيطه قوي كده بره برضو جنب عندي هنا في شيت الاكسل. هقوم جاي حاطط هنا عندي يساوي، انا عندي الاوبريتنج بريشر بتاع السبرينكلر 2.1 ماشي، 2.1 بار، يعني هنقول 21 متر عشان ايه نجمع بالمتر. وعندي مثلا وليكن ماشي وليكن فاقد الاحتكاك جوه المحبس، قول هيبقى فيه عندي مثلا 2/10 او خليهم 3/10 زائد، عفوا 3/10 بار يعني 3 متر، زائد قول مثلا عندي في مقدار فواقد في الاحتكاك وكده ان انا هيطلعوا من عندي بنسبه مثلا من 10 ل 15% من اجمالي الاوبريتنج بريشر بتاعي، يعني تقريبا احنا هنقول 2.1 لا اخليهم هم كمان 3.5 فرضا. ده فقد احتكاك ماشي، زائد 3/10 او قول نص لايه؟ نص متر لفاقد احتكاك ناتج عن الفيتنج والحاجات ده هي ماشي، اللي هي التي والالبو والحاجات بتاعتي. وفي مثلا عندي في الفيجن قول بمقدار 5 متر. في قول مثلا عندي ايه تاني يا شباب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ممكن احط لو في فلتر احط له مثلا 1 بار. لو في عندي حاجه تانية مثلا مهمه اللي هي الفاقد جوه البامب نفسها لغايه ما تطلع لي، او لغايه مثلا انا هحط لغايه ماشي قول هنحط بتاعت البامب هنخليهم 5 متر كمان، قول 7 متر. اشوف الاجمالي 50. لا والله ان انا هرفعها شويه. تمام، وهشوف الضغط هيوصل لي في الاخر، اطرح منه الفواقد بتاعتي هلاقي الضغط فعلا في الاخر عندي واصل لي للقيمه اللي احنا كنا مطلعينها اللي هي ال 25 متر، يعني اللي هي هتبقى اجمالي ده زائد ده دول كده مع بعضيهم اللي هي الفواقد لغايه عشان تشغل المحبس بتاعي اللي هي اللي لازم تبقى موجوده في المحبس ماشي، اللي هي الضغط اللي لازم يوصل للمحبس عشان يشتغل. يبقى 21 و3 24 و3 27 ونص. نشوف هنا الضغط واصل لي للاخر كام؟ 44 وشويه. اطرح منهم بقى الفواقد الثانيه هلاقي الضغط واصل لي مظبوط بالرقم اللي انا عايزه. تمام؟ خلاص بمنتهى البساطه اقوم جاي انا حددت البامب بتاعتي على بالرقم ده هتبقى في الاجمالي ده. هو هشوف بقى بناء على الريكويرمنت اللي موجوده عندي ان انا اخليها 5 بار، اللي مثلا ما فيش الفيجن عندي انزل منها ال 5 متر بتوع الفيجن، ما الفلتر فقد الاحتكاك بتاعه اقل من كده او جاي منزله بناء على اللي موجود عندي والمعطيات اللي انت بتبدا ان انت تعرف تطلعها من بروشور، تعرف ان انت تشتغل على الاساس ده. خلاص النهارده دي كانت حاجه كده بسرعه كده ان احنا بتعلم بيها ازاي ان انا اعمل حاجه من على الورق فقط، وان شاء الله اتمنى ان انا اكون فدتكم. ما تنسونيش اللايك والشير واعملوا سبسكرايب على الفيديو ده، هو هتلاقي هنا السبسكرايب بتظهر تحت ماشي، اعمل الفيديو سبسكرايب ماشي، وهشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي. وانا منتظر منكم بس كده حاجه انا براهن نفسي عليها ان الفيديو ده ان شاء الله هيوصل ل 100 لايك.
على اليوتيوب، فحاولوا وصلوه لي وما تخيبوش ظني. ماشي، نشوفكم على خير ان شاء الله، وجمعه مباركه. السلام عليكم ورحمه الله.